عزوز سلامتنا تقبلوا نايزا يوتيوب channel تعزبتي كم تصنحون نزقوان زدلنيم زيناتات حيزلكم قريبا لكم نمكتالكم بخبر عدم كبرا سمعتي بركت بلو وانا وحبريتاتات نابيتم مستعانو أقدموا ملأختو يدما نوتيفيكيشن نخبط حكم زيناتات بوان نختكتاتلون نزا يوتيوب channel سبسكرايب بمقبار نايدوال ملكت متواغاي ترسعوم نعلمنا أب كبير كونتات زشمم كينات أمريكان إيران دو كبل يخيل يزتبهاللو حدش زينا تسمع لهم أزون أمريكا قدم حجي كابز حزتو تصنع قواما بمسحب بزي من ملكعو أب لعلي إيران نزمنات زنبرتو قراتات نملعال كم أون نزمنات حيزاتو زتنحت نا إيران بامايت بليون زقوصر دولار مولو بمولو ني إيران نختركبن بملسو دما إيران نيكولراو حيلي ناي معتا كيدم نزتوسن عامتات نخد كدبون نمقبار يدرادرا كم زلوان اتسممع عبناي موداتا بركي كم زبطحن زملختو حبريتاتات بمرخت تحفاشات أمريكا ناوت يركبوم ازب زملكات زوتو حدش حبريتاتات عبناي موداتا ساعتات كفشلو زخلو نجر تهالي دما بريزيدنت ترامب ابزهبو مقلتي كابيد زخونا ناي بومبا زناب اب لعلي ايران كزنبيم 48 ساعات يبالخم ازي نغزا رسنا اتحيتنا زهابنا يسممع ايراناويان انت دازي تقبيلمو كبيد قلولاو كصبيم يلمالوم ازن عالم ززرربن امريكا اغريباتو زتبهالن بوغن ايران تقبلنت كركبنا 48 ساعات قدب زتنبرلو حدش سممع تاي حيزالوم ايران تاي حاتيتا امريكا ختا كتقبر تسمامي عزبل بزرزر زسمعكم حبريتا كخوني كساب موداتا حبيركم نصنحو بفلمام نزحلفو كلتا وارح زتخايدن نعلمنا كزرار قزد صنحن كينات أمريكان إيرانن بزملكت حادش زينا تسمع لهم وايت هاوس أمونغو إيران أمريكان زتولع كينات نمقرات آزي كل عزرزرات زنزلوهم ناي نيكولير دردر زعبا أمريكا قدم حجي حيزاتو كابز نبرت صنع قوامم كمز سحابتن مس إيران نابدردر كمز قربتن نتو قداي بقربا زكتاتلوم بعال ستاناتن كالوت كلتن حابريتا منشتاتن أرقاقيت أملي بزبل مع خنزينا أكسيوس تقبتي بيركبالوم يونايتد ستيتس ابز قصلو 48 ساعات وشتي ابز تفلالي وسنت قدات كاب إيران ملاش تتصبلا زتبحال خوينم ولا كوا كساب حجي زتبصح ناي موداتا سممع انت زي هالوم منچتات غنا نوكيل زينا اكسيوس كم زرغاغصلو انت دا خوينم اتو خوينات كابز تولعل وانا تحيزو كلتي ام وغنات بسممع كندز اكل تقراريبوم ايفلطنيوم تباهيللوم امريكا قدم حجي كابز حزتهم صنوعات قواماتا بمسحب نناي ايران وسانتات تجزايت كوينا كم زلاون تغليصلوم ابزي امريكان ايرانن تسمامعنا لوز تبحال سند بقندوز سفرو يونايتد ستيتس كساب حجين 4 عامتات ابلعلي ايران زنبرتهم قراتات ملو بملو نملعلن امل عالم كساب لوم تاقيدوم زصنحو بامايت بليونات زقصرو نا ايران غزب ملو بملو ناب ايران مملاسن يونايتد ستيتس كتسمو مع كلام ايران بوغنا امريكا كم زدليتو ناي نيكلير مدبا ننوي عوان مقرات زي كونس باصابعتي نزقصر عامتات طرح ناي نيكلير مدبا نمهدا كم زتسمامعتيو تصبطي بزلوم بتوساخ كلتيوم وغنات امصابو هرمز وردو ناي ترانزيت داساس باترول قدبات نملعال زتسمامعو خوينم يخون امبر اب صحف زسفرو ابزحا نطبطات ناي موداتا مرددا مسم بصحو زتاساسرو بمخانم ناي مرداد اسممع اب زقصلو 48 ساعات بوغان ايران انت دا زي تفريمو اتخوينات داغماي كولعلو زخل عدلون زلعله كم زخوني تصبطي بزلوم دحرب مغارجا بمشتر زكاير زلو از سممع 14 نطبطات زحازه مرداد خوينم ناي بريزيدنت دونالد جي ترامب لوخات سلام ستيف ويتكوفن جارد كوشنرن كمون بزتفلالي نا ايران بعد سلطانات بقطتان بادرادرتن እናተ ዘቴሉ 48 ساعات راح تريفوالو تبايللهم اتسمم حجي بزلو قرصي ابتو زبا زلو خوينات كم زبقع زوج كخون يخلي زتبهال خوينم مصاب بهرمز نمخفات نا ايران نيكولراو مدبات نمقدابن نا امريكا قداتات كاب لعلي ايران ملعلن زخل نا 30 معالتات زرزر نا دردر غيزم كم زتجمره وني حبرالهم ازوم قصالي زكايدو زرربات اب اسلام آباد باكستان ويدما اب سويزرلاند جينيفا ككايدو خمس خلو دما منچتات حابيرو مالوم ريتوتات بعد سلطانات امريكا كم زملكتهم اب زناي 30 معالتات كيزي وشتي ايران ابلعلي ترانسبورت مراخب زنبرتو قدبن نا امريكا قدا بحرن كل عليو غندما اتدردر انت دافشيلو
ሓይልታት ኣሜሪካ እቲ ናይ ባሕር እገዳ ዳግማይ ከም ዝመልስዎን ወታደራዊ መጥቃዕቲ ኣብ ልዕሊ ኢራን ከም ዝጅምሩን ትጽቢት ይግበር ኢሎም ኣለዉ። ኣብ ጉዳይ ኒኩለር ዘሎ ኩነታት ምስ ንዕዘብ ድማ ዩራኒየም ናይ ምህብታም እገዳ ንኽንደይ ዝኣክል ግዜ ከም ዝጸንሕ ሕጂ እውን ብዝለዓለ ኩነታት እናተደራደራሉ ከም ዝርከባ ሰለስተ ምንጭታት ሓቢሮም ኣለዉ። እቶም ምንጭታት ከም ዝብልዎ እዚ እገዳ እንተወሓደ ን12 ዓመታት ንኽጸንሕ ኣሜሪካ ዝጠለበት ኮይና ሓደ ሓበሬታ ድማ ናይ 15 ዓመታት ገደብ ምርድዳእ ንኽፍረም ዘኽእል ነጥቢ ንኢራን ከም ዘቕረበት እዩ ኣመላኺቱ ዘሎ። ኢራን ብወገና ምህብታም ዩራኒየም ብኣጻብዕቲ ንዝቁጸሩ ወይ ድማ ካብ 5 ዓመት ንዘይነውሐ እዋን ጥራሕ ዘፈራረመሉ ናይ መወዳእታ ጥርዘይ 5 ዓመት ጥራሕ ክፈራረም ባህሊት እያ። ኣሜሪካ ግና ናይ 20 ዓመታት እገዳ ንኽወርድ ብዕቱብ ክትምጉት ድሕሪ ምጽናሕ ሕጂ ናብ 12 ዓመታት እያ ኣውሪዳቶ ትርከብ ዘላ። ሓበሬታታት ከም ዝገልጽዎ እንተደኣ ኮይኑ ኣሜሪካ ኣብ ውሽጢ እቲ ስምምዕ ዝኾነ ይኹን ናይ ኢራን ዩራኒየም ናይ ምህብታም ሕጊ ተተጣሒሱ እዋን እገዳ ከናዋሒ ዝብል ነጥቢ ንምእታውን ከም እትጠልብ ተገሊጹ ዘሎ። بمسارات تمرداد اسمم إيران ناي نوكلير مسارح نزيمونان كمون مسارح وكينات زتأساسر من قسقاسات نزيمي كاد قال كتاتويام زي كام زيلن كولو بريزيدان دونالد جي ترامب إيران أمت أبو هرمز قرب لحدشن بفلاي أمريكا على زيبا إيران نخت فرموز قربتو ازنا يسمم حساب زي تقبلو انت دا أخوينا أمريكا بلعلي إيران التوردو ناي بومبا زناب ازي حيال بزخونا ملكعو كغتسلي لمالوم ترامبا محبرا مرخبيوم ترو سوشال أبزس فرو ملقتي إيران تزيت سمامعا كبيد ناي بومبا زناب كورداي كبلو أفراري حمير كبالوم زغم زيلون كلهم نابتغالي زينا مسن سجر قداي قتال فيروس زغونت مركب ناودب كتاتو كم زتفقد لا تحبيروم اتا بحد قتال فيروس تتقيع تركب مركب MB هونديونس زغبلا سينا دحر مصناح دحر مقنايا ناب حد ودب اسبانيا كتاتو تفقيد لالوم ابتا ناي زورت مركب كروز كاب زنبرو استات 150 جياشوم زاغيل 3 سبات بتحمام كاب زموتو يفلطم حد بصنع حميمو زقني ابتا مركب زربرب بريطانيا حكيمون لوم بفلي مغعزيا ناب هولاند يوسد كم زلو سبب مزحبيرم علوم ابزوانزي ابد حنكنتات كم زركبون اتا حبريتا ملكيتلوم اتا كاب دباو ጫፍ አትላንቲክ ውቅያኖስ ተበጊሳም ንሰሜን ትጓዓዝ ነበረት መርከብ ኣብ ውሽጣ ለበዳ ሃንታ ቫይረስ ድሕሪ ምሳቱም ገለ ካብቶም ተጓዓዝቲ በቲ ሕማም ክትቅዕም ጀሚሮም ሓደ ኣብ ፍርቂ መንገድን ከላ ከመውትን ከሎም ናብ ደቡብ ኣፍሪቃ ዝተወስዱ ክልተ ሰብ ሓዳር ድማ ኣብ ጆሃንስበርግ ከም ዝመትዩ ተሓቢሩ ዘሎም ኣብ ከባቢ ናይታ ኣብ ማእከል ውቅያኖስ እትርከብ ኣፍሪቃዊት ሃገር كيب برد مسبت ناودب كتصقع طلب كان تقربت نت لبدا زسقو سبب مزي اتهاجر نحت اي تقبلون كلته بتحمام زتلخفوم اب حما كنتاتا لو زتبهالو سبات بمتحببار ودبتعن علم كابتا مركب كم زقعزو غيرلم بخونتات توم زيغاتات 23 هاجرات زخونو غياشوم سغات منግስት اسبانيا بوغنو نابتن كالوت اكال اتهاجر زخونا دسيتات كاناري كتصقع كمتخلي افليتوم انتخونه بريزيدنت نايتا دسيت بتمساسال سغات نتزاز ماخلاي منግስት بمقوام ناودباتو كم زيتاتو افليت يركبالوم حدا كابتوم اوشتي اماخل وقيانوس سنفلال زخونت سنكام جالبا امحبرا مرخبيتات دغف كغبرلوم دحر مصنحو شاقلوتن سغاتن زعبللو اقلبو رخيبوم قنم انتخونه قال كالوت ابوشتي توشيبوم كم زلوم زبزحو بت حمام كم زي تلخفون يوم زغلصو زلوم اتا مركب غعزا بمقصال ناب حدا ابدسيت تنريف اسبانيا كتاتو تفقيد الله كم زلوم ماخلاي منግስት تهاجر افليطلوم نابتخالي زينا مسن سجر اب جنبار رايا كبير متقعتا اطوار كم استخيدت تسمعوم لوم 28 ميازيا 2018 اقوصاطرا غز كاب ساعه 4 باقوصاطرات خباب جميرو اب جنبار رايا بانفت واجان علاماتان بحيلتات مكلخال كبير متقعتي كاير كم زلو تسمعلوم اتمتقعتي كاب انفت قبونا بستفلالي قطرات عدتات علم خوينو بفلاي ابوردا علاماتا ابزركب طابيات موغا حاموش مدافع ابكوب كارنسا ابزتبهال بوتا بمعلاب ابلع لسبات كبيد مغدات كم زصعبي تغليصو زلوم ابزوان نزي حيلتا تግራይ اب ከተማታት ዋጃን አላማጣን ዘለው ኮይኖም ዕጡቃት ፋኖ ድማ ኣብ ገረባብቲ ገጠራት ይንቀሳቀሱ ከም ዘለው ይንገር እዚ ኣብልዕል ንጹሃት ሰባት ከተረፈ ጉድኣ ዘብጽሕ ዘሎ ከቢድ ብረት ተወሳኺ ምርመራ ዘድልዮን ኣብቲ ከባቢ ዓቢ ሓደጋ ከም ዝፈጠረውን ይንገራሎም ሓይልታት ትግራይ ድማ ኣዝዩ ጥንቁቅ ክትትል ክግበርን ትእዛዝ ተዋሂቦም ከም ዘለውን تحابير لهم
እዛ ኣብ ዝኾነሉ እዋን ውድብ ሕወሓት ሚኒስትሪ ጉዳያት ወጻኢ ኢትዮጵያ ህዝባዊ ግንባር ሓርነት ትግራይ ምስ መንግስቲ ሱዳን ብምትሕባር ነቲ ዞባ ንምዝራግ ይሰርሓሉ ብምባል ዘውፅአ መግለጺ መሰረት ዘይብሉን ዘይሓላፍነታውን ኣካል ናይ ሓሶት ሓበሬታን ምዝርጋሕን ክብል ነግጽጎሎም እቲ ትካል ሚኒስትሪ ጉዳያት ወጻኢ ኣብ ዝሃቦ መልሲ እቲ ዞባ መረጋጋ ኣብ ዘድልየሉ እዋን ከምዚ ዓይነት ክስታት ንውጥረት ዘጋድድ ጥራሕ ዘይኮነስ ንሓቀኛ ጻዕርታት ሰላም ዘዕንቅፍ ምዃኑ ገሊጹ ዘሎም ሕወሓት ካብ ዝኾነ ይኹን ዞባ መረጋጋ ዝዘርግ ተግባር ናጻ ምዃኑን ኣረጋጊጹሎም ህዝቡ ሱዳን መንግስትን ኣብ ክልል ትግራይ ኩናት ኣብ ዝለዓለ ጥርዙ ኣብ ዝነበረሉ እዋን ንተመዛበልቲ ህዝቢ ትግራይ ሰብኣዊ ሓገዝ መጽለልን ከም ዝነበሩ እቲ መግለጺ ኣዘኻኺሩሎም ናብቲ ናይ መወዳእታ ዜና ምስ ንሰግር ሚኒስትሪ ጉዳያት ወጻኢ ኤርትራ ሎም ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ ኣብ ዝቕንያት እዚ ዘይሕጋውን ብሓደ ወገን ዝተነበረ እገዳ ኣሜሪካ ኣብ ቀረባ እዋን ክለዓል ምዃኑ ዝሕብር ጸብጻባት ኣለዉ ዝበለ ኮይኑ እዚ ተግባር ብሓቂ ፍትሒ ሕጋውነትን ፍትሓውነትን ንምርግጋጽ ነባር ምዕራም ናይ ስሕተት ፖሊሲታት ከበስር ብትብዓት ተስፋ ንገብር ክብል ብዛዕባ ኣሜሪካ ኣብ ዝወፀ መግለጺ ዘለዎ ርእይቶ ኣስፊሩ ይርከባሎም እምበር ከስ ክብራት ተዓዘብቲ ነዚ እዋን ዘደልናዮ ዜና ነዚ መስል ነይሩ ብኻሊ ዜናታት እስካዕ ንራኸብ ሰላም